that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. السلام عليكم، شباب، معكم عبد الرحمن، عامل لكم فيديو جديد. وهي بحلقة مثل ما قلت لكم على الفيسبوك انه هعمل تحدي بيني وبين صديقي مش YouTubers مشهور، انه نتحدى بعض. لعبنا انا وياه قبل ده بس ما كنا عم نصور، نسينا نصور. هلا بنلعب. ده هو التحدي كان بيني وبينه انه انا بختار له بطاقات، هو قال لي تختار كل شي بطاقات عندك اياها رخيصة، وهو بيختار بطاقة وانا اخترت له بطاقات يعني انه انا اقدر اهزمه فيها. يلا بسم الله. نقول له ادخل معنا. واذا بنشوف دعم كمان عنده 160 مشترك ما شاء الله. اذا بنشوف دعمكم بنصير من دايما بنزل انا وياه هيك. نبدأ بالمقبرة. انا هيك خليت جيشه كله ضعيف بحيث انه بضربة واحدة من السهم يتدمر سهولة. إذا لاحظتوا جيشي وجيشه جيش خفيف جدا ضعيف، لأنه أنا بدي فوز وهو بده يفوز، فهلا بنشوف مين يفوز. نزلوا البربري من هون. يلا بسم الله. أخذنا منه نجمة، yes. إن شاء الله الحرب لصالحنا. من هو مستعمل ال X-Bow، أنا ما أعرف أنه لازم يستعمل، ما قال لي إنه حأستعمل ال X-Bow. نحط ال minion. وراهم هذول عشان نرجعوا أسهم. ننهيهم ال archer ات لما يموتوا. ال barbarian يا حبيبي. أكبر خطأ هو سواه إنه قال لي خلي آخر شي اللي بدك إياه، آخر وحش اللي بدك إياه، وأنا حخلي آخر وحش اللي بدي إياه. هذا أكبر خطأ سواه. يلا يا رب قربنا. ننزل له أسهم. بس الحمد لله أنا فزت. تاني برجع رجعت لكم شباب. ما حنلعب مباراة تانية انه مشان نخلي يعني انه مشان يكون في تحديات تانية. ما حنلعب مباراة تانية. اذا بدكم تعرف مين نضل نعمل هيك تحديات، دعمونا باللايكات والاشتراك. اذا انت مالك مشترك اضغط على زر الاشتراك ومفضلة. والسلام عليكم. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment، favorite.